الى كل مشاهد بشري قاعد يشوف هذا الفيديو. اللي قدامكم هذا هو كائن عراقي بسيط، هسه هو صايم بشهر رمضان ومتسحر ونايم. طبعا يتسحر ويقعد ويكمل ويلف راسه وينام. زين تسأله يابا ليش ما صليت صلاة الصبح؟ او تصليها قضى ويا الظهر. ايه هسه يجي. طبعا يقعد الصبح يشوف روحه نشيط. بس ورا ثانية من يقعد يحس بشي غريب. دك عطشان وانا لحقت. بعد اليوم ما بادي ابو الشباب. يروح يركض على المي، طبعا يغسل وجهه ويتمضمض. يقول بلكت قطرات تفوت بحلقي بالغلط. صاير لوت يعود هو. ورا ما يخلص هاي التمثيلية يروح يلزم مالته اللابتوب. احسن شي اخلص اليوم سوالف ويا البنات بدل هالدوكه هاي، عمود يخلص اليوم بسرعة. تعالي. يطب يسولف ويا بنات لما يقول بس. طبعا بطنه تقوم تقرقر. جوعان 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 الاخ هنا، وقبل كم ساعة هو ماسح السحور مسح وشارب له 8 بطاله مي. المهم يأذن الظهر. الله. من يأذن الظهر يسوي روحه ما يسمع. يجي واحد من الاهل يقول له قوم صلي. ايه هسه لا حد يلح. صوني كل ساعة قوم صلي. هاك اسمع. طبعا يثولها كل ساعة يقول لهم اي اي وهو ما يصلي. خو الصيام هذا. يصح للصيام نص ردن. ورش كم ساعة يجوع وما يتحمل، فتقوم تجي تهيؤات. عطشان كلش وتجي تهيؤات، فيقوم يشوف ابن اخوه الصغير بطل مال مي. لا لا كل شي ولا نيمو. خطية كان راح الولد. اما اخر اللحظات يقوم بالقوة يمشي، يعضعض بروحه وما عنده صبر، وناسي اهم شي، ناسي القرآن الكريم اللي هو كل الصبر. طبعا هذا الكائن كلش يسمع كلام امه وابوه، بحيث من يدزوه يروح بسرعة، وخصوصا من يدزوه على صمون. يابا لا حد يضوجني، لا حد يضوجني، ما اروح. فباللحظات الاخيرة يظل مقابل التلفزيون وقاعد ينتظر يضرب المدفع. يظل يحوص ويلوب. يابا شبيك ما تدري، عوالك بس هو صايم. والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا رب أذن يا رب. يا أهل الكتاب قد جاءكم مؤمنين إني لا أقولها أبدا فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى. اللهم صل على محمد وآل محمد. yes yes والذن yes. ومن يضرب المدفع يروح ركض يشرب له 5 لترات مال مي. الله أكبر. هو هذا العراقي من يصوم. رمضان أليم.